في ظل ما تتعرض له سوريا من تخريب وتدمير للبنية التحتية والاعتداء على الرموز الدينية فضلا عن الاغتيالات، قامت الجماعات المسلحة في بلدة عذرا البلد بريف العاصمة دمشق بنبش مقام الصحابي الجليل حجر بن عدي ودفنه في مكان مجهول والعبث بمحتويات المقام، خطوة يرى البعض فيها إساءة للدين والمقدسات الإسلامية. عسكريا، الخطوات المتلاحقة للقوات السورية في ساحات المعارك تنسجم مع الرغبة لدى عموم السوريين لجهة السيطرة على جميع المناطق المتوترة وإنهاء حالة العنف الدائرة في البلاد. ووفقا للمصادر العسكرية فإن الجيش السوري أحكم السيطرة على حي وادي سايح في مدينة حمص، خاصة وأن هذه المنطقة تتميز بموقع استراتيجي يفصل حي الخالدية عن أحياء حمص القديمة، مركز ثقل المسلحين. منطقة استراتيجية وعسكرية بتفصل بين حي الخالدي والأحياء القديمة بحمص، ويعني بشكل عام هالأحياء مليئة بالمسلحين. وفي ريف إدلب تقول الأوساط العسكرية أن عملية عسكرية برية واسعة النطاق ستشهدها أغلب مناطق الريف للسيطرة على الحدود السورية التركية، والتي تعتبر مركز الإمداد الرئيس للجماعات المسلحة داخل الأراضي السورية. وفي خضم هذا الحراك العسكري الذي يقوده الجيش السوري في أغلب المدن السورية، تمضي قواته في ريف العاصمة بخطوات عسكرية ثابتة للقضاء على ما تبقى من الجماعات المسلحة في داريا وجوبر وبرزة، وسط أنباء تؤكد مقتل عشرات المسلحين. تجميع الإرهابيين والمسلحين وخاصة من جبهة النصرة والقضاء عليهم في تلك المناطق التي تعد من المناطق الساخنة. إذن يمكن القول أن الجيش السوري بالمفهوم الاستراتيجي دخل مراحله الأخيرة من الحسم في كافة المناطق التي تتواجد فيها الجماعات المسلحة، ما يعني وفقا للبعض أن موجة جديدة من العنف ستشهدها الأراضي السورية في ظل تغيب الحلول السياسية. مازن سلمو، العالم، ريف دمشق.